من الأصوات المزعجة اللي صعيب تحملها هو الشخير، لو غونفلومون. وتبارك الله كاينين شي ناس فنانة في الشخير. اليوم غادي نعرفوا علاش هاد الشخير كامل وكيفاش نتهناو منه. عندما نتنفس لا نحدث أي صوت مزعج. عند الشهيق الهواء المتدفق يمر عبر الأنف والفم في اتجاه الحنجرة ثم إلى القصبة الهوائية إلى أن يصل إلى الرئة. ثم عملية الزفير، يعود الهواء من نفس الطريق الذي سلكه إلى أن يخرج عبر الفم أو الأنف. تمر هذه العملية بدون صوت ولا ضجيج. لكن عندما ننام وننتقل من النوم الخفيف إلى النوم العميق ترتخي كل عضلات الجسم، وبالتالي ترتخي عضلات وأنسجة سقف الفم واللسان والحلق. هذا الارتخاء يسبب ضيق مجرى الهواء في بعض الأماكن، وبالتالي الهواء المتدفق يحتك مع هذه الزوائد المرتخية التي تهتز بفعل ذلك، لينتج عن ذلك صوت خشن هو ما يطلق عليه بالشخير، المعروف عند الأطباء ب لاغونشوباتي. إذن كلما أصبح مجرى الهواء ضيقا يصبح تدفق الهواء أكثر قوة، ويزيد هذا من اهتزاز الأنسجة مما يتسبب في علو صوت الشخير. ملي كيكون شي ماكينة ديال الشخير ناعس قدامك وكتقيسو بيديك كيسكت، ثم بعد دقائق كيرجع للنشيد ديالو، وإذا لمسته مرة أخرى توقف، وهكذا الليل كله. لماذا؟ لأن كيف ما قلنا في النوم العميق كيكون ارتخاء كلي للعضلات وبالتالي ضيق مجرى الهواء، ومنه شخير مدوي. لكن عند لمسه يستيقظ فتتقلص العضلات ويتسع مجرى الهواء من جديد ويتوقف الشخير، ومجرد الرجوع للنوم العميق ترتخي العضلات مرة أخرى وتعود السنفونية من جديد. كاين البعض إلا سمع شي واحد كيشخر كيقول سعداتو شابع نعاس مرتاح، يعني الشخير علامة الراحة. بالعكس راه مسكين عنده ضيق وصعوبة في التنفس. الشخيرية عجبتهم هاد مسكين. اللي خصنا نعرفو هو أن الشخير علامة على النوم العميق، أن السيد غاب وخمر صافي. إذن إلا بغيتي تكون بطل في الشخير خاص يكون عندك الزيادة في الوزن، وخاصة زيادة الذهون حول الرقبة. التقدم في السن أكثر من 50 سنة، كلما زاد السن كلما ظهرت الترهلات، وكيبقى الشخير صفة يحتكرها الرجال، إلا أن بعض النساء تتقاسم معهم هذه الشهرة لكن في سن متأخرة. الإدمان على الكحول والمهدئات التي تعمل على إرخاء العضلات، مشاكل الأنف، اعوجاج في الجيوب الأنفية أو كسر أو انتفاخات أو انحراف الحاجز الأنفي، إما مشاكل خلقية أو على إثر حوادث. وضعية النوم، خصوصا النوم على الظهر، لأن الجاذبية تؤثر في الحلق واللسان، ومع الارتخاء يضيق المجرى الهوائي. كاين عندي واحد الصديق بطل العالم في الشخير، عنده واحد الحل زوين، خدا صمطة ديال الظهر ولصق فيها كرة من الخلف باش ما ينعش على ظهره، كلما أراد ذلك تمنعه الكرة. وخا مسكين تحرم من النوم على الظهر ما بغاش يحرم اللي حايطين به من النوم بهدوء. ولا ننسى السبب الوراثي، كاين اللي كيورث على عائلته فن الشخير وأسراره، يعني الجهاز التنفسي ديالو كيشبه لجدو كبير الشخيرية. الغريب هو لا يمكن تصنيف الشخير كمرض يدفعنا لزيارة الطبيب، لكن إذا كان الشخير مصحوبا بنوبات انقطاع التنفس أو الاختناق، وإذا كان الشخير يسبب الشعور بالصداع عند الاستيقاظ، وإذا كان الشخير مستمر وبصوت عال، وجب أخذ الموضوع بجدية وزيارة الطبيب لكي يقيم مدى خطورته على الصحة. إذن ما هي أهم الحلول للتخلص من الشخير؟ هناك وسائل تباع يدعي أصحابها أنها تخفف من حدة الشخير وتمنعه، ويبقى تجربتها هو السبيل الوحيد للتأكد منها. موسع لفتحتي الأنف، إكارتور نازال، يساعد على توسيع الأنف باش الهواء يدخل ويخرج بسهولة. براسلي، يوضع في اليد، مجرد التقاطه لصوت الشخير
يرسل صعقة كهربائية على مستوى اليد حتى يتم الاستيقاظ وتغيير وضعية النوم. كاين دي باستي عند النوم نضعهم على اللسان، تمص ولا تبلع، فيها زيوت أساسية للكاليبتوس والنعناع، تهدئ وتلين الحنجرة والجيوب الأنفية، وهي متوفرة كذلك على شكل سائل فلاكون بأنبوب يرش 3 مرات في عمق الفم. كاين دي زورتيز أو دي غوتيير كيركبوا في الفم بحال السنان، الهدف منهم هو جر الفك السفلي للأمام وبالتالي ترك حيز في الخلف ليمر الهواء بسهولة، وكيكونوا سيغ ميزور باستشارة طبيب الأسنان. أما اللي ما خدم معاه حتى شي حاجة من هادو يمشي عند الطبيب اللي غادي يشوف بالمنظار وبالضبط مكان تضييق مجرى الهواء، وغادي يكون تدخل ديالو شيروجيكال، عملية توسيع مجرى الهواء في الأنف أو في البلعوم فارنكس. الشخير ماشي عيب لأنه غير إرادي، ولكن ما فيها باس خاص الشخيري يقلب على الحل، لأن الشخير يقدر مع الوقت يؤدي إلى أمراض القلب والشرايين لا قدر الله. الله ينجيكم من كل شر، حفظكم الله ورعاكم. شكرا على حسن متابعتكم، لا تنسوا دعم القناة والاشتراك، نحن في الخدمة ورهن إشارة أسئلتكم. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.